يا مساء الخير، يا مساء النور، وش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، و la vidéo تاعي يلقاكم كامل بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. توحشتكم، عاودت رجعت لكم بروتين، روتين تحفيزي بامتياز، روتين متنوع يوم من يومياتي. نتمنى يعجبكم، نتمنى تبداوه لي ب j'aime. هيا يا البنات لظوا ال j'aime هذيك، ماكم خاسرين والو والو، ونبداو الفيديو مع بعضنا. ولاول مرة تشوف قناتي ونعجبها ويعجبوها les vidéos تاعي وماهيش مشتركة، تشترك في القناة هكا وتفعل الجرس باش يوصلها كل فيديو نحطه. هذه هي كما شفتوني حبيباتي هنايا نضت روتين صباحي، يعني حنشاركو معاكم هذا la vidéo مصور اليوم يا بعد الصباح، اليوم ان شاء الله يتحط لكم مع العشية. كما تشوفوا حبيباتي نضت directement الفطور. راني نحاول نحسن شوية من الفطور تاعي وراني نبعد بزاف على الحلويات، ان شاء الله ربي يقدرني يا رب. المهم فطرت واش كتب ربي، ومن بعد فت directement les sanitaires، حاشاكم ال toilettes وال douche كنت سيقتهم مليح. ثاني الدوش غسلت له les accessoires تاعو، كما تعرفوا هذو الزوج بلايص لازم يكون لهم يعني تسياق بشكل يومي، لازم كل يوم، هذا لا كان ما درناهمش زوج خطرات في النهار. هذه هي، غسلت les accessoires تاع الدوش وكل حاجة. ومن بعد كي كملت من الدوش و كما قلت لكم اعزكم الله، عاودت رجعت les prises وهذو اللي نشعلوا بهم الضوء، درت عليهم كامل تاع الدار. على بالكم ساعات ساعات نكونوا هكا نكون نطبخ ولا حاجة ونروح directement نشعل الضوء، ولا عن بالكم باللي هذو البلايص يلصق فيهم بزاف هكا كحوليه ولا سباك ولا، المهم لازمنا يعني ما نغفلوش عليهم. وثاني البيبان، انايا شوفوا عندي البيبان وعندي بلايص هذو اللي لازم ما نغفلش عليهم، خصوصا البيبان ثاني يا البنات راهم يحكموا الغبرة كيما هكا les accessoires والديكورات تاع الدار يتغبروا، حتى البيبان ثاني راهم يتغبروا ويحكموا الرتيله. وكيما على بالنا الرتيله يقول لك تجيب الفقر ودير لكم الطاقة السلبية هكا في الدار. على بيها دائما نتولهوا هكا للشوك هذو للسقف والحوايج هذو اللي تتربى فيهم الرتيله وكامل، ونحاولوا يعني كل نهار وبركته واش نخدموا. المهم ندوروا على الدار كما تعرفوا، هذا هو الروتين تاع كل امراة مزوجه وماكثه في البيت، ربي قدرنا هذا ما كان. من بعد ما كملت درت على الشوك تاعي، المهم ومسحت الغبرة. انا شاركت معكم غير مقتطفات برك من الروتين، ما بغيتش نشارك معكم كل حاجة هكا باش ما يصراش تكرار في les vidéos. كما شفتوني كي كملت من هيها عاودت رجعت سيقت الحالة كامل، سيقت شنابر، ال hall، الصالون، المهم سيقت كل شيء. وكما تشوفوا فيا راني نعاود نشف هكا بالصانيبون. كما شفتوني بغيت ندير لكم شوية تحفيز هكا باش تحفزوا وتتشجعوا، على بالي باللي تشتيو هذا النوع من الفيديوهات، على بها نشتي نصور لكم النوع هذا من الفيديوهات. وانتم ثاني شجعوني هكا ب les j'aime هكا باش كي نلقى التفاعل في القناة يا البنات نعود نحط لكم les vidéos بشكل يومي. بصح كي ما نلقاش التفاعل بزاف انا ثاني نفشل ونولي ما نبغيش نصور. هذا مكان هنايا بعد ما كنت كملت كنت فرشت، عاود رجعت les tapis زربيه تاع الصالون وكل حاجة، حطيت، مهم رجعت كل حاجة في بلاصتها. هنايا البنات شوفوا راح نشارك معكم معطر يخليكم تستغناو على كامل المعطرات اللي كنا نشريوهم. كما على بالنا المعطرات دركا السعر تاعهم يا البنات راهو غالي بالبزاف، يعني اللي تقيسيه تلقيه من فوق 20 وطلع. دوكا جيت نشارك معكم المعطر هذا، شوفوا جربته مش اول خطره راح نديرو، ودركا كي حنعاود كي خلص لي قلت ولا غير نعاود نشاركو معكم. شوفوا في هذا المعطر تاع الملابس تاع لايف، هذا ال bleu، شوفوا ريحته هبال، ريحته هبال. المعطرات هذو يا البنات المنعم تاع الملابس تلقاو فيه تاع الخزامه، تلقاو فيه تاع الورد، تلقاو فيه، مهم كل واحد والذوق تاعو، يعني كل واحد و le goût تاعو في الريحة وش يبغي وش ما يبغيش. كيما شوفوا هذو، هذا ال bleu هايل، ريحته تهبل تهبل. شوفوا البنات، هذا هو رخيص، ما مش غالي بزاف، يا ربي 16,000 ولا مش بزاف. ونحتاجوا الماء، يعني زوج مكونات فرات. شوفوا قرعه كيما هذه تشريها ب 16,000، دير لك واحد الخمس خطرات هكاك من القرعة كيما هذه، فهمتوا؟ سما نجيبوا اي قرعه هكا تكون بشيت هكا فيها من بشيتي، وانا هذه كانت تاع واحد المعطر تاع l'orage، على بها درت فيها من قبل ودوكا حنزيد ندير فيها. شوفوا هو texture تاعو كيفاش تجي، يجي شوية خاثر. حنايا واش نديرو؟ نعمرو قل من شويه، نص القاروره، ما نعمروهاش بزاف، هاك ثلث يعني تاعها، نقسمو القاروره على ثلاثة، يعني ثلث تاعها. شوفوا يا البنات، ريحته هبال ويبقى صح صح في الملابس هكا، مثلا تعطري به الملابس في الخزانة تاعك ولا هكا كيما تشوفوني حنعطر به الدار. شوفوا، نديرو الثلث كيما قلت لكم، من بعد نكملوها بالماء. ها كيما راكم تشوفوا، وشوفوا وريحته تجي قاطعه، يعني حتى كي تعطري بها تبقى صح صح. راهو مجرب يا البنات، انا هذا جربته، لو كان ما جربتوش مانيش حنشاركو معاكم. خلطوه هكا شوية ونكونوا تحصلنا على معطر ريحته تهبل، ما با يسقام لكم. لو كان نجيو نقسموا القرعة هذه 16,000 على 5، ما با راح تجيكم 3000 ولا قل، يعني معطر يسقام لكم 3000 ويحكم لكم مده طويلة. شوفوا والله جربوه وراح تدعيوا لي، لانه بزاف حطيت لكم معطرات من هذا النوع. قدا نختار نشارككم بالمعطرات اللي نكون شفتهم خرجوا عليا. بعد ما كنت نظفت داري كامل وسيقتها كما راح نشارك كما شفتوني في اول الفيديو، ونجيو نعطروا به الفراش، عطروا به كل، عطروا به القش يا البنات. مهم راهو ما يلصقش هكا في الفراش ولا حاجة. راني جربته قلت لكم من قبل، مانيش حنحط لكم يعني الصدق والمصداقيه، محال نحط لكم حاجة انا مانيش مجربتها. المهم اللي تجربوا تبعثوا لي في الانستغرام تاعي اللي حنخليه لكم في صندوق الوصف. ريحته هبال يا محلى النقال وكان يبقى. وهنايا حبوباتي كما شفتوني بعد ما كنت عطرت داري وكملت الروتين اليومي. انا شوفوا كيما على بالكم دائما اول حاجة نديرها نسبق بغدايا قبل ما نبدا يعني الشغل تاع الدار. هنايا كنت déjà درت la purée وقليت الكبده كانت عندي. كي كملت روتيني اليومي كملت يعني سوا سوا مع الغداء، غدايا كان طايب، كان جا الزوج كيما شفتوني. وجدت la purée تاعي كيما راكم تشوفوا. ثاني قدا خطره نشارك معكم la purée. مهم حاجة غدا خفيف ظريف. كانت عندي الكبده تاع الدجاج ثاني كنت تبلتها وقليتها كيما تشوفوا. المهم نحاولوا نفكروا كل خطره وكيف، على بالي راكم كامل تعانيوا من واش نديروا للغداء وواش نديروا للعشاء. ربي قدرنا هذا ما كان. راح ندير سميوا لي برنامج اسبوعي للاكل، لا بغيتو نشاركوا معاكم نحط لكم la photo في المنتدى ولا نحطه لكم في الانستغرام تاعي. مرحبا بكم كامل، راح نخليه لكم في صندوق الوصف، نشارككم فيه ستوريات كامل. هنايا ثاني كنت درت كسره خميره، على بالكم باللي مع la purée وكامل مليحة هكا كسره خميره. كنت ثاني درت غير زوج قرصات، هذا ما كان عندي البنان وال jus. الحمد لله على النعمة، ربي يدومها عليا وعليكم. ونتمنى كان عجبكم هذا الروتين خفيف ظريف هكا، وكنتوا استمتعتوا معايا وكنت فتكم بهذاك المعطر اللي كنت شاركتكم به. ما بقى لي غير نقول لكم نحبكم وانتظروني في فيديوهات قادمة. مع السلامة.